السلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في قناه سفيان المشكور. هذا الفيديو غيكون مختلف على لي فيديو اللي دازو، على لي سبيد، ولكن مختلف. علاش مختلف؟ ما نعطيكمش التوجيه، ما نعطيكمش معلومات، ولكن نشرح لكم لانتروديكسيون، المقدمه او الدخله ديال واحد الموديل اللي هو مهم بزاف، اللي هو السيميولوجي. الناس اللي متابعيني اللي تفرجوا في اللايف اللي درت قبل، كنت قلت لكم على انه السيميولوجي والاناتومي والميكروبيولوجي هما ثلاثه اهم لي موديل او المجزوءات اللي هما لا باز ديال سوان زافيري. دونك انا شويه فاهم السيميولوجي، نفيد اكثريه الناس اللي ما عندهمش مع الفرنسي، اللي ضعف شويه الفرنسي. انا نحاول نبسط لكم داكشي بالدارجه. انت فاش تقبل البوليكوب انا نبسط لك بالدارجه، اتفهم شنو كتقرا، اتفهم، ولكن انت ما عليك البوليكوب تحفظو. دونك داكشي الفرنسي خصك تحفظو، والفهمه انا نحاول نفهم لك دابا بالدارجه. اتفقنا؟ نبداو على بركه الله. لا سيميولوجي شنو هي؟ لا سيميولوجي هي علم اولا الدراسه ديال الاعراض والعلامات. جمله وحده بالفرنسي فهمها وبقى عاقل عليها ديما. لا سيميولوجي سي ليتود دو لي سين اي لي سامبتوم. لي سين هما العلامات ولي سامبتوم هما الاعراض. شنو هما العلامات والاعراض؟ راهم بحال تقريبا، هما كل شيء غير طبيعي كيوقع في جسم الانسان. مثلا تنفخات لك شي بلاصه، هذا ماشي طبيعي. حسيتي بالحريق او شي حاجه، هذا ماشي طبيعي. دونك هادو اعراض وعلامات. هاد لا سيميولوجي كتدرس هاد الاعراض وهاد العلامات. وهاد الاعراض وهاد العلامات يقدر يجيكم في الراس السؤال اللي هو علاش ندرسو حنا هاد الاعراض وهاد العلامات. هاد الاعراض وهاد العلامات هما الطريق باش كتوصل للمرض. الشخص باش مريض، هادوك هما الطريق، هادوك هما اللي كيوجهوك، كيعطيوك التوجيهات بداك الاعراض وداك العلامات. نبدا دابا في لانتروديكسيون. كنتعرفوا على واحد مجموعه ديال ديفينيسيون اللي خاصنا، المفاهيم اللي خاصنا نعرفوهم قبل ما ندخلوا لهاد المجزوعه، خاصنا نكونوا عارفينهم. نبدا سامبتوم. شنو هو السامبتوم؟ السامبتوم هما الاعراض. باللغه العربيه الاعراض، بالدارجه هما ما عرفتش شنو هو بالدارجه. المهم الاعراض بحال كنتقيا الدم، الله يستر، كنتقيا الدم، هذا عارض. كنتقيا الدم، عرفت كيسيل لي الدم، حتى هذا راه عارض. شي حاجه ديسبني، ما كنقدش نتنفس مزيان، كنتخنق، حتى هذا راه عارض. هادو دي سامبتوم سميتو. هاد دي سامبتوم فيهم جوج الانواع، هما اللي خصكم تفهموهم. كاين سامبتوم سابجيكتيف و سامبتوم اوبجيكتيف. نبداو باوبجيكتيف. اوبجيكتيف هو السامبتوم اللي كيبان. فوقاش كيبان؟ اما غير بالشوفه كتعرفو، واما من بعد ليكزاما كلينيك. شنو هو ليكزاما كلينيك؟ هو الفحص اللي كيديرو الطبيب اولا الانفيرمي للمريض فاش كيبدا يقلبك، هذاك كنسميوه ليكزاما كلينيك، الفحص. دونك سامبتوم اوبجيكتيف كيتعرف اولا كيتشاف من الميدسان اولا الانفيرمي. مثلا انت فيك الغوبيول. شنو هو الغوبيول؟ هو بوحمران. اين فوا توقف معايا نشوف داتك من قطعك بالاحمر، نقول لك انت فيك الغوبيول. هذا سامبتوم اوبجيكتيف، عرفتو غير بالشوفه. عندنا سامبتوم واحد اخر اوبجيكتيف. مثلا عندك النفخ في شي بلاصه، هي ما تبانليش، ولكن فاش نجي نقلبك نلقى شي بلاصه عندك منفوخه، نقول لك راك عندك النفخ هنا. حتى هذا سامبتوم اوبجيكتيف، حتى هو عرفتو من خلال ليكزاما كلينيك، من خلال الفحص. سالينا بسامبتوم اوبجيكتيف. قبل نسيت ما قلت لكم، حاولوا تجيبوا ورقه وستيلو وتتبعوا معايا. اي مفهوم عطيتو قيدوه، ديروا عارضه وقيدوه بطريقتهم، سواء بفرنسي عربيه سواء بعربيه، المهم بطريقتكم اللي تفهموها. ندوزو للسامبتوم النوع الثاني، هو السامبتوم سابجيكتيف. هو العكس ديال الاول، ممكننا نشوفوه، ممكننا نحسو به، ممكننا نقلبو به، ما والو. شكون اللي كيقولوا لنا؟ المريض هو اللي كيقول لك. الانفيرمي والميدسان ما عنده ما يدير لك، المريض هو اللي كيفهم. المريض عنده الحريق، واش الميدسان اولا الانفيرمي يقد يعرفك انت عندك الحريق؟ ما يعرفش. انت كتقول له عندي الحريق هنا اولا هنا اولا هنا، انت كتقول له. دونك لا دولور اللي هي الحريق، هذا سامبتوم سابجيكتيف، ما يمكنناش نشوفوه وما يمكنناش نقلبوه بيدينا ونعرفوه. اتفقنا؟ مثلا فيك صعوبه في التنفس، ديسبني هي الصعوبه في التنفس. فوق ما تلقاو دي اي اس هي كتعني ديفيكولتي، يعني الصعوبه في شي حاجه. ديسبني هي صعوبه في التنفس. مثلا فيك صعوبه في التنفس، راه ما يمكنش الطبيب يعرفك فيك صعوبه في التنفس، انت كتقول له راني ما كنقدش نتنفس. دونك هذا سابجيكتيف. تفهمنا؟
ندوزو دابا لمفهوم اخر هو لي سين، العلامات. هاد لي سين حتى هما مرتبطين مع لي سامبتوم تقريبا بحالهم تقريبا. فيهم حتى هما ثلاثه ديال الانواع. كاين سين جينيرو، كاين سين فيزيك، وكاين سين فونكسيونيل. هاد سين فونكسيونيل بحال سامبتوم سابجيكتيف اللي ما يمكنناش نشوفوه وما يمكنناش نقيسوه. سين فونكسيونيل ما كيحس به المريض، حنا ما يمكنناش نعرفوه. سين فيزيك بحال اوبجيكتيف، بحال سامبتوم اوبجيكتيف. بحال شي مثال ديال سين فيزيك. فاش كنقلبوا المريض مثلا درنا له ستيتوسكوب هو السماعه واللي كيتكون على الطبل كيدير هنا وكيدير لك في قلبك. درنا في قلبه سمعنا قلبه كيضرب مجهد، قلبه كيضرب مجهد. دونك الطاكيكاردي هي كيضرب مجهد، القلب كيضرب مجهد. فما تلقاو الطاكي فشي حاجه هي السرعه اولا التردد كيكون سريع. وفاش تلقاو البغادي هي العكس، عاوتاني القلب كيضرب غير بشويه اولا اي حاجه كتضرب غير بشويه. دونك انا في نفس الوقت كنعطيكم شي معلومات اللي خليوها في راسكم. قلت لكم 10 فوق ما تلقاو 10 هي ديفيكولتي، هي صعوبه. فوق ما تلقاو الطاكي هي التردد سريع، وفوق ما تلقاو بغادي هي العكس التردد قليل. غنكملوا. لقيت عندك الطاكيكاردي قلبك كيضرب مجهد، اذا فوقاش لقيتها عندك الطاكيكاردي حتى قلبتك عاد لقيت عندك الطاكيكاردي. دونك هذه السين اللي هي فيزيك مور الفحص اللي درت لك. دونك سين فيزيك وسامبتوم اوبجيكتيف تقريبا بحال. بقات لنا سين جينيرو. شنو هو السين جينيرو؟ هما لي سين اللي كيكونوا عامه لاي واحد خصنا نعبروهم له. شنو هما؟ بحال الطونسيون، البريسيو ارتيريال هي الطونسيون خاصنا اي واحد نعبرو له باش كنعرفوا واش طالعه ولا هابطه. بحال الفييفر هي السخانه، كل واحد نديرو له الترمومتر نشوفوا واش طالعه ولا هابطه. بحال البوا الوزن ديالك خصنا نعبرو نشوفوا شحال كتوزن. هادو لي سين جينيرو، العلامات اللي كيكونوا عامه لاي واحد خصك ديرهم له. ماشي الناس كل مريض تشوفو واش دير له ولا لا. يجي عندك مريض راه اوتوماتيكمون خصك تعبر له الطونسيون اولا تشوف له الوزن ديالو اولا شي حاجه. هادو لي سين جينيرو. دونك دابا سالينا مع لي سامبتوم. ندوزو للمفهوم الثالث، ساندروم. هاد الساندروم هو مجموعه ديال الاعراض والعلامات. ساندروم سي لونسومبل دي سين كلينيك اي دي سامبتوم. تفهمنا؟ هادوك السامبتوم ولي سين فاش كيتجمعوا في واحد الحاجه في واحد المرض كنسميوه الساندروم. مثلا نعطيكم واحد المثال اللي هو ساهل وكلكم تعرفوه. كاين واحد الساندروم تاع الغروسيس ديال الحمل. فاش كنشوفوا شي مرأة ما جاتهاش لي غيد، ما جاوهاش، وعيانه فيها لافاتي ديما عيانه وكتقيه وفيها نوزي هو الدوخه. اش كنقولوا هذا راه يمكن حامل. حنا الناس العامه ما ميدسان ما انفيرمي ما والو، حنا الناس العامه كنشوفوا فيها مثلا هضر كنقولوا هذه يمكن تكون حامل. هذا كنسميوه الساندروم، واحد المجموعه ديال الاعراض اللي ان فوا نشوفوهم عند شي واحد كنقولوا انت راه فيك هاد الحاجه. عيانه ما جاهاش الغيكل، فيها الدوخه كتقيه، هذه راه حامل. فهمتوا؟ هذا هو الساندروم. نعطيكم مثال واحد اخر، الساندروم تاع الترويح. كتجينا الفيبر، السيلان الانف، المودو تيت، الحريق في الراس. بزاف الاعراض كنقولوا هذا راه مروح، هذا راه ضربو البرد، حتى هذا الساندروم. فهمتوني؟ الساندروم هو واحد كيكون واحد المجموعه ديال السامبتوم وديسي. دونك هادو هما المفاهيم البلي اسونسيال في هذه المجزوءه ديال لا سيميولوجي. المفاهيم الاكثر استعمالا او الاكثر اهميه في هذه المجزوءه. كاين مفاهيم واحد اخرين برودروم وواحد اخرين، ولكن ما عندك ما دير بهم، ما تحتاجهمش، كتقراهم موراهم ما عندك ما دير بهم. هاد الثلاثه اللي قلت لكم هما اللي يعرفوهم، السامبتوم والانواع ديالها، سين والانواع ديالو، والساندروم. الساندروم هو مجموعه ديال لي سين ولي سامبتوم. هادو اللي فهمتوه تبارك الله راكم تمشيو مزيان في السيميولوجي. هاد السيميولوجي هي واحد النبذه عليها. شنو كتقراو فيها؟ كتقراو لي زاباراي. شنو لي زاباراي؟ الجهاز كنقولوا في اللغه العربيه جهاز، مثلا اباراي ريسبيراتوار الجهاز التنفسي، اباراي ديجيستيف الجهاز الهضمي. دونك الاباراي هي الجهاز. عندنا بزاف ديال الاجهزه في الجسم الانسان كل وحده كي كتخدم. هاد السيميولوجي كتقرا كل جهاز، مثلا
هذا كي اباراي ريسبيراتوار الجهاز التنفسي، شنو هما لي سامبطوم ديالها او لي سين ديالها، شنو هما العلامات والاعراض ديالها. مثلا كاينين بزاف في لاباراي ريسبيراتوار، مثلا ديسبني صعوبه في التنفس اللي كنت قلتها لكم. هادشي اللي كاين، هادي غير النبذه باش تعرفوه. وندير فيديو اخر ان شاء الله اللي يكون التكمله ديال هذا الفيديو، ما عرفتش فوقاش باقي شي شويه ابخي واحد 2 سومين ان شاء الله يكون تكمله هذا الفيديو. كل اباراي انا نعطيكم لي سامبطوم اللي حفظوهم عن ظهر قلب، ماشي حفظوهم باش دوزو لي زيكزام ولا الكونترول، حفظوهم باش تيبقاو لك نتوما في الخدمه ديالكم، لحقاش تحتاجوهم بزاف. في كل اباراي راه كاين بزاف، الا جينا للحفاظه وجينا للكل اللي يعطيوكم في كل اباراي راه قليله كاين واحد 20 ديال السامبطوم. لي زاباراي بزاف كاينين، دونك بزاف ديال السامبطوم. انا نعطيكم كل اباراي المهم فيه اللي حفظوه عن ظهر قلب، لحقاش راه كتحتاجوه في الخدمه ديالك. هادشي اللي كاين. دابا باش نختموا هذا الفيديو بواحد الفقره صغيره، نهضروا على لي زيكزامان كلينيك. ليكزامان كلينيك اللي هو كتكتب هو الفحص. تخموا هي 4 الوسائل باش كنديروا هاد ليكزامان كلينيك. نبداو بالاولى، كاين لوسكولطاسيون. هاد لوسكولطاسيون فوق ما تلقاو شي فحص، شي ميدسان ولا انفيرمي كيقلب بالستيتوسكوب اللي هو قلت لكم السماعه اللي كتكون عند الطبيب، هذاك عرفوه بلوسكولطاسيون بالسمع، كيحط وكيسمع، هذيك كنسميوها لوسكولطاسيون. عندها بزاف الخدمه في بزاف ديال البلايص يمكننا نستعملوا هاد لوسكولطاسيون. ندوزو الثاني، البالبيتاسيون. هاد البالبيتاسيون فوق ما تلقاو شي ميدسان عاوتاني ولا انفيرمي كيدير الفحص بيديه اولا بالصبعان ديالو، عرفوه كيدير البالبيتاسيون. الطريقه ديال البالبيتاسيون يمكن نستعملوها مثلا هنا في الفين، فاش كنجيو نبيكيو المرض كنبالبيو هكا بالصبعان كنشوفو فين راه الفين، هذه كنسميوها البالبيتاسيون. كذلك في بزاف ديال في الكرش مثلا يمكن نديرو هكا ونبركو بحال هكا نشوفو واش كاين شي نفخ اولا شي حاجه، هذه كنسميوها البالبيتاسيون. الحاجه اللي كنخدمو فيها يدينا اولا الصبعان ديالنا البالبيتاسيون. كاينه الثالثه البيركسيون. هاد البيركسيون حتى كنخدمو فيها يدينا وصبعاننا، ولكن ماشي كنبالبيو هكا، ماشي كيما قلت لكم في الكرش هكا، كندقو كنسمعو التردد ديال الدقان، بحال شي دربوكه كتدق فيها وكتسمع داك الصوت اللي كيخرج هكاك. هذيك كنسميوها بيركسيون. مثلا كنحطو في البلاصه اللي باغيين نفحصوها يدينا بحال هكا، كنديروها كنضربو هنا في الصباع ولا هنا في البلاصه اللي باغيين نسمعو هكا وكنسمعو الصوت. دوزو لاخر وسيله كاينه في هاد ليكزامان كلينيك، وهي هي لانسبيكسيون. هاد لانسبيكسيون هي اما كنلاحظوه بالعين نيشان واما كنعبروها. مثلا القلب درنا ستيتوسكوب بدينا نحسبوا التردد ديال القلب، هذيك كنسميوها لانسبيكسيون، عبرناها. واما كنشوفوها نيشان بحال الطبيب، هذه كاملين كتشوفوها في الافلام وداك الشيء، فاش كيحلك عينيها وكيضرب الضوء وكيشوف، هذه كنسميوها لانسبيكسيون. كيشوف، ما تيدير لا يدو لا صبعانو، ما كيسمع ما والو، كيشوف ماشي كيسمع، هذه كنسميوها لانسبيكسيون. هادو هما اللي كتخموها هي اللي كاينين في ليكزامان كلينيك. ليكزامان كلينيك هو الفحص، هادو الطرق ديالو. دابا سالينا الفيديو، غنختموه بواحد لي فيديو غنحطو لكم باش تفهموا هاد اللي كتخموها هي، نزيدو تفهموهم بالفيديو. وهادشي اللي كاين كما قلت لكم الفيديو الجاي غتكون التتمه هذا، نعطيكم لي سامبطوم لي اسونسيال في شاك اباراي. وبليس داك لي فيديو اللي كنهضروا معكم صحابي، كل واحد واعدكم بشي فيديو، هادو كيكونوا هاد السيمانه هذه ان شاء الله. هادشي اللي كاين، تفرجوا لي الفيديو باش تزيدوا تفهموا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام. À l'aide d'un stéthoscope, on ausculte de bas en haut et l'on compare de façon bilatérale les faces antérieures et postérieures des deux poumons. Le sujet doit respirer par la bouche un peu plus profondément que la normale, sans faire de bruit. Soufflez bien. Respirez à fond. Lorsque le sujet inspire à fond, le bord... Pour percuter. Wow. They're upside down. That's good. Good. All right. Ready?